رئيس يستقبل أميراً هنا، وسلطان يودع زعيماً هناك. اختلطت طائرات العرب على مطاراتها ومدرجاتها، زيارات مكوكية عربية وعربية تركية، وجولات محمومة أشعلت المنطقة. فخلافات جليد سياسة الأمس ذوبتها عجلة وأجنحة طائرات ما إن تلامس مهبط مدرج حتى تطير لآخر. هنا تكسر القواعد ولا مكان للبروتوكولات. العناق الحميم والقبل والتجرؤ على كل ما يقول إن مصارين البطن أنهت عراكها، وهي اليوم تتطلع لغد ربما عماده ناتو عربي شرق أوسطي. تحدث عن أولى إرهاصاته العاهل الأردني عبد الله الثاني ليتراءى من جديد حلم اجتماع العرب بجيش واحد ربما يضاف إليه جيش تركيا، وباحتمال ضئيل إسرائيل، في قوات قد ترتبط بشكل أو بآخر بحلف شمال الأطلسي الغربي. ورغم أن ملك الأردن لم يغرق بالتفاصيل، إلا أن خيوط هذا الناتو الشرقي أوسطي ظهرت قبل أيام تحت قبة الكونغرس الأمريكي بموجب رؤية لبناء أول نظام دفاع عسكري جوي موحد يجمع جيوش دول الشرق الأوسط بمواجهة عدو واحد، هدفه بحسب مشرعيه الأمريكان كسر قوة إيران بالشرق الأوسط للأبد عبر دمج الدفاعات الجوية لدول المنطقة للتصدي لطهران، مع إيجاد وحدات مشتركة للقوات الجوية والبرية والبحرية لهذه الدول. الحراك المحموم. حراك دبلوماسي محموم في المنطقة انفجر فجأة، آخر العنقود فيه زيارة الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي إلى سلطنة عمان. أما أولى قطرات غيث الحراك كانت بهبوط طائرة ولي العهد السعودي محمد بن سلمان في مطار القاهرة. العالم كله شهد اندفاع الرئيس المصري نحو بن سلمان، كاسرا بروتوكول الانتظار على بعد محدد من الطائرة. فاللقاء الذي بدأ بالأحضان والقبل والعناق انتهى بإعلان السعودية عزمها استثمار 30 مليار دولار في مصر، وتنسيق البلدين بكل كبيرة وصغيرة، وتوحيد المواقف بما فيها التعاون العسكري الذي قد يصب في إطار ما يتواتر الحديث عنه حول قرب تشكيل الناتو الشرق الأوسطي أو الجيش العربي على أقل تقدير. لتأتي أهمية هذا التنسيق قبل القمة المرتقبة التي سوف تستضيفها السعودية بين قادة دول مجلس التعاون الخليجي ومصر والأردن والعراق وأمريكا يوليو المقبل. ابن سلمان لم يكتف بمصر، فطار بعدها إلى الأردن، وكأن مشهد الحفاوة والسيناريو ذاته يتكرر بتغيير بعض الوجوه والتفاصيل. وما أن انتهى العناق الحار بين ولي العهد السعودي بن سلمان والملك عبد الله ونجله ولي العهد الأردني الأمير الحسين بن عبد الله، حتى بدأت لقاءات خرجت بإعلان ضمني عن انتهاء أزمة الفتنة المتعلقة باتهامات للأمير حمزة أخي الملك عبد الله بمحاولة الانقلاب بدعم من شخص يدعى باسم عوض الله، ربطته بعض التقارير بالسعودية، قبل أن تجعل زيارة بن سلمان هذه الفتنة من الماضي، خاصة أن الطرفين خرجا بنتيجة بعد الاجتماعات مفادها أن المواقف باتت منسقة وجاهزة حيال كل ملفات المنطقة قبل زيارة بايدن، ما حدا بمحللين ربط تصريحات العاهل الأردني حول تأسيس ناتو شرقي أوسطي بالحراك المحموم للقادة العرب، خاصة زيارة بن سلمان بعد الأردن لتركيا، حيث ذوب لقاء الرئيس التركي رجب طيب أردوغان مع بن سلمان كل الجليد المتبقي منذ خلاف تركيا والسعودية بعد مقتل الصحفي السعودي جمال خاشقجي عام 2018، مع تأكيد بن سلمان وأردوغان على دفع العلاقات لدرجة أعلى بكثير، إضافة للاتفاق وتنسيق المواقف حيال ملفات لطالما شكلت نقاط تباعد ونفور بين الرياض وأنقرة. وحتى لا يبدو أن ابن سلمان كان يطير ويغرد وحيدا خارج السرب، لم يمضي يوم على إقلاع طائرة ولي العهد السعودي من مطار عمان حتى طار ملك الأردن إلى الإمارات في زيارة عمل بحسب وصف البلدين،
وما أن حطت طائرته في أبو ظبي حتى سارع لاستقباله رئيس دولة الإمارات الشيخ محمد بن زايد آل نهيان قبل عقد مباحثات تأتت عن تنسيق المواقف قبل قمة بايدن مع العرب. أما أمير قطر الشيخ تميم بن حمد آل ثاني لم ينتظر كثيرا بعد مغادرة ابن سلمان لمصر حتى تحط طائرته في القاهرة في أول زيارة بعد سنوات من القطيعة التي بدأت عام 2017 عندما تمت مقاطعة قطر من السعودية ومصر والبحرين. السيسي فعل ما فعله مع بن سلمان وكسر البروتوكول ليضع أمير قطر بين ذراعيه أمام سلم الطائرة قبل أن يعقد معه جلسة مباحثات، بل ويلم له احتفالا بزيارة تعيد ترتيب كثير من أوراق المنطقة وتحالفاتها وملفاتها قبيل جولة بايدن، خاصة وأن أمير قطر طار من مصر إلى ختام جولته في الجزائر التي ما زالت تعد الحليف الروسي العربي الأوثق لروسيا في وقت يخوض جيشها حربا ضروسا مع أوكرانيا ومن خلفها حلف الناتو منذ أشهر، ما قد يثير السؤال حول نية أمير قطر ترتيب شأن الغاز مع الجزائر التي لوحت مرارا بقطع الغاز عن أوروبا حال زودت به الغرب، قبل أن تتعهد قطر بتعويض أي نقص غاز عن أوروبا، وكأن بقطر تريد سحب ورقة ضغط الغاز من الجزائر وروسيا معا. الجيش العربي وإيران. رغم أن الملك الأردني عندما تحدث عن الناتو الشرق أوسطي اكتفى بتأكيد دعمه لقيامه مع وضع شرط وضوح مهام الدول فيه لنجاحه، إلا أنه لم يفت عاهل الأردن الإشارة لخطر إيران خلال لقائه مع قناة CNBC عندما أعرب عن مخاوف بلاده من التمدد الإيراني في الجنوب السوري عند الحدود الأردنية مع تراجع عديد قوات روسيا بسبب انشغالها في الحرب الأوكرانية، ما يشي بأن دعم ملك الأردن وغيره من قادة العرب وجود الناتو الشرق أوسطي في شق كبير منه سيكون لرد أي اعتداء إيراني حال حدث ضد أي دولة بالمنطقة، خاصة وأن الحديث بدأ في تقارير عدة عن خطوات فعلية على الأرض لتوظيف مقدرات دول الشرق الأوسط الجوية والصاروخية لحماية المنطقة من أي هجمات إيرانية محتملة. وأنت برأيك هل يستطيع العرب تشكيل ناتو يضم جيوش بعض دول العرب فقط لردع إيران؟ أم أنهم مضطرون لناتو شرق أوسطي يضم أيضا جيش تركيا وربما إسرائيل للرد على اعتداءات إيرانية قد تطال إحدى دول المنطقة يوما ما؟